اليوم جيت نشارك معكم واحد الطريس كيجي رائع وكيجي زوين. كنتمنى تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. عندي الخيط بارمه على 3 والبرا ديال الراندا نمره 6 او 7. غادي نبدا اولا غندير غريزة هنا في الثوب، غادي ندخل في هاد الخويط هذا، غادي نجي لهاد الغريزة اللي حداها كنكون غريزة، غادي نجي غنلوي 3 لويات. غادي نغلف هاد السنين هادي، غادي نخدم غريزة هنا حداها، وغادي نخدم سنينه كنلوي فيها 3 لويات، كنطلعها للفوق بهاد الطريقة هادي، وغادي نجمع مع هاد السنينه هادي حتى هي كنلوي فيها 3 لويات هكايا. غادي نرجع معاها الغريزة هادي، ها هي وغادي نجي لهاد الغريزة هادي كنبدا نحبك عليها. الخيط عندي لتحت 1 ها 2 ها 3، ها هي ها شي طريس المغلف بهذا الشكل هذا جديد. وغادي نخدم غريزة هنايا ها في الثوب هكايا ها، وغادي نجي لهاد الرويس ديال هاد السنينه هادي كنخدم سنينه كنلوي فيها حتى هي 3 لويات هكايا هاك. وغادي نجي لهاد الغريزة هادي كنرجع معاها، ها هي صافي. هاد الخويط هذا اللي تكون لي هنا غادي نبدا نحبك عليه، ها 1 ها 2 3. تحاولي الحبيك ما تزيري ما ترخفي بزاف. 4 5 ها 6. شتي هاد الطريس المغلف بهاد سميتو بيت البراد كيجي حتى هو رائع وكيجي زوين. صافي غادي نخدم هنايا ها غريزة في الثوب، وغادي نخدم الغريزة الثانية في الثوب باش غادي نبدا الطريسه. كنلوي 3 لويات كنطلعها للفوق، غادي نغلف هاد السنينه هادي، وغادي نبدا نخدم غريزة هنا في الثوب، وغادي نجي لهاد الغريزة هادي كنكون سنينه. صافي غادي نجي للراس ديال هاد السنينه هادي حتى هي كنكون سنينه، كنلوي 3 لويات حتى غادي نرجع مع هاد الغريزة هادي هنا كنغلف هاد السنينه الفوقانيه اللي في الرويس، ها هي صافي. وغادي نجي لهاد سميتو هاد الغريزة هادي اللي هنا، وغادي نبدا نحبك 1، كنبدا نغلف في هاد الطريسه هادي على 3 الخطرات هكايا ها شي كتجي. وغادي نشد دابا غنبعد واحد شوية وندير الغريزة هكايا ها. غادي نجي الرويس ديال هاد الطريسه هادي ها هي، وغادي نخدم فيها سنينه كنلوي 3 لويات هكايا صافي. وغادي نغلف هاد الطريسه هادي هاد السنينه هادي. دابا الخيط عندي الفوق لتحت هنايا ها، هاد الخويط هذا غادي نبدا نحبك عليه، كنعمرو كيف ما عمرت هذا. كيف ما عمرت هادي كنمشي عليهم حساب واحد، عمرتها على 6 غنعمرتها هادي على 6. شيك تتجي كيجي زوين هاد الدريس هو. صافي غادي نثبتها بغريزه هنايا، ها وغادي نبدا الدريسه الثانية. غادي نخدم لها غريزة في الثوب. وغادي نبدا الدريسه، كنلوي 3 تلويات، كنطلعها للفوق. غادي نغلف هاد السنينه هادي وغادي نجي نخدم غريزة في الثوب. وغادي نلوي 3 تلويات، كنطلعها للفوق. صافي وغادي نجي لهذا الرويس ديال هاد السنينه حتى هي كنلوي فيها 3 تلويات. هكا كنكون دريسه. غادي نرجع مع هاد الدريسه هادي. صافي غادي نجي دابا لهاد الغريزة هادي هنايا، ها كنبدا نغلف هاد الدريسه هادي، يعني كنعمل الدرس المغلف، كنغلفها غير على 3 الخطرات، 2 هاد 3 هكايا. صافي دابا غادي نخدم غريزة هنا في الثوب، كنبعد غير واحد شوية وكنخدم غريزة هكايا، ها. وغادي نجي لهاد الغريزة هادي، هاد ديال هاد الرويس، كنلوي 3 تلويات، يعني كنكون سنينه هكايا. غادي نرجع مع هاد السنينه هادي كنغلفها. صافي وغادي نبدا نحبك على هاد الخويط هذا. 3 4 6. صافي كنثبتها بغريزه هنا. صافي هادو هما السنينات كيجيو على هاد الشكل هذا. هاد الدريس المغلف بيد البراد، كيجي الشكل ديالو تا هو زوين ورائع. وكنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تشاركوا معايا في القناة ديالي، قناة افكار ام ايمن، باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.